زخري مبل 14 عامت سموي مرح ملس زيناوي كبرتاتن استمروتاتن ملس نمو حاسلاوه لوعلاونتن مسل عرس وسانن بزبل مرح حساب عبي استذكر اللقوهن استرخبو مكتل بريزيدانت منقست تግራይ አይተ አማኑኤል ሰፋም መስዋዕት መለስን ትንዝክር አስተምሮታትን ክብርታቱን ትግራይ ሕዝገት ይመዋዘል ለሐደጋ ንምቅልባስ ከመ መዋጽኦ ክንጥቀመሎም ይግባ ኢሎም ሎም ዘበን زخري መስዋዕቲ ተጋዳላይ መለስ ዜናዊ በስተፈለየ መንገዲና እናኽብሮ ዘለና ተጋዳላይ መለስ ዜናዊ ካብ ስዋዕ ጀሚሩ በበዓመቱ ዝተፈለዩ ነገራት አለው حزلنا لخناتات ون وعلو استفلي بحر له حزي اتم مسوعتነት استخفللهم علاماتات اب حدغا وديقوم له ናብ ንብሮም ንምምላስ ሰብ ሕድር ኮይና ኣለና ንመስዋዕቲ መለስን ንኻልአቱን እንተንዝክር ኩሎም ንድሕሪ ተመሊስካ እቶም ዝገበርዎም እቶም ዝተዛረብዎም እቶም ጽሕፍዎም ነገራት ከተርኢ ከለኻ ሕዚ ኮይኖም ዝገበርዎም ይመስሉ ሕዚ ኮይኖም ዘቐመጥዎ መፍትሒ ይመስል ብዙሕ مواصق قميطوم ملسن بصوتن زخفلو مسوعتي علامو بمردان قالنا بمحداسن حزن كايدو زلنا قال سلاوه ناب ጭቡጥ عاوت كنقيرو يغباون يلوم ايتماني لسفام بعل ملس كالوت ورق زخونو بصوتن مسوعتي زخفل علامه اب حدغان توديقو حتتات حزب تግራይ حزون ملسن تسينو ناين بعل ملسن بصوتن استمروتات ليغاسيتات كبرتات حسكا ابت علامه دويلكا نحطوتات حزب تግራይ መልስ መሃቢካ አሊ ለዚ ኣብዛ ዕለት እዚ ዳግም ቃልና ንሕድሰሉ ኣብዚ ሕዚ ዘለናሉ ኩነታት ዝንሄ ናይ ትግራይ ጉዳይ ይኹን ኣብዚ ፎከስ ጌርና ሓቢርና ተዛቲና መፍትሕታት እንተቀሚጥና كنسجر نخلينا. بريزيدانت أكاديمي مرار حملس زيناوي بروفيسور كم فبرهام استمرتاتن طبب مريحنتن ملس كقتصل أسرو زختلو مرحت مفراي وصاني امسبلو نزين متكبارن كبرتات ملس نمعقابن دمام أكاديمي مرار حملس زيناوي كل في قداي جيرو يسرحلو كم زلو قليصهم ملس أو عالمنا زفروي سميات مرحتي زنبرام صبق بحرة فلتأتن كئلتن زمال أخوينو بقال سهزو تقراي تفتيرو نقال سهزوي نيرو مئنت هزبون استسوأ بلوز مراحي عوزو زلنا يو موائل أكاديمي مرار حملس زيناوي كاند علامو اتهم كعقاو زقباهم كبرتات ملس كعقاو مقبارن نابز قص الولدتات انتي تقرارز محلفو مقبارني حدا قندوراي زا أكاديمي زي ملس زيناوي بتوسعون ناي كلهم تكالات تግራይ خون زلوا انت تخايلنا يكالنا ون يلي زامن بزحات ملسات مفراي مخالي